شرفتهم خلود ويا هلا بأم علي، نورت بقدومها واسفرت أحلى الليل. صبايا الجزيرة، للطلب أو الاستفسار يرجى التواصل على جوال 50 03 2 55 97. نورت أم علي بانتظار البشور، يا هلا بالليلة كلنا بيت الجزاء، اللي ترحيب بها عن خيال ما يفوت، للكرم فيها طباع مثمرة في كل حال، كلها شمس السماء ولها هذه النجوم، القمر من نورها عن مهمة استقاء. 5597 أو من خارج المملكة 00. نورت أم خلود بنت ضافن البشور، يا هلا.